السلام عليكم حبوباتي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم شوية ديال الكبده. فاحنا في شهر رمضان كما كنقولوا وكنتشهاو شحال من حاجة، فقلت علاش لا لي ما نشاركش معكم هذا الطبق. فكما كتشوفوا هنا خديت شوية ديال الكبده ديال الغنمي مع شوية ديال القلب، وبالنسبة ليها غادا نشويها البنات في شوايه كهربائية. فانا غادا نشرملها شوية هنا كما كتشوفوا في العطريه، عندي القزبر والمعدنوس، كمون، شوية سكينجبير، خرقوم والملحه وشوية الفلفل الاحمر وواحد معلقه ديال الزيت. فانا هنا غنستعمل ايديا، غادي نشرملها كما كنقولوا، غنرقدوها واحد شوية باش تشرب هاد العطريه كاملة. بسم الله، خليوها شربنا ديك العطريه، خليوها واحد نص ساعة او حتى ساعة. غناخذ هاد القطع كاملة هنا، بحال هكا نرقدوها، و ميم طون كتدخل ليها هذيك العطريه باش ما كتجيش حفا، حيت شوية كهربائية عكس سبحان الله العظيم، عكس كما كنقولوا الفحم ولا الفاخر. فاحنا غنستعملوها فقط في شوايه كهربائية باش غير تاخذ لينا هذيك الدغميره. فانا غنخليها مرقاده. نخليها مرقاده وتلبلاتي شوية ونكمل معكم. فانا هنا البنات جبت شوية الكهربائية هذه، الحقيقة البنات والله الا كتهنينا من بزاف، كتنفعنا في الحقيقة هاد الشوايه الكهربائية. يعني عندي دابا شي عامين عندي هاد الشوايه الكهربائية وباقه جديدة، يعني خديتها inox والثمن ديالها كان مناسب جدا، شي 240 كنظن. فانا غندير هاد الكبده نحط هاد الشوايه ديالي هنايا، وغنضيف هاد القطع ديال الكبده. وغنسد عليها، ومرة مرة نحاول نقلب باش ما تحرقش لينا. لا لا فهنايا قلبتها من بعد ما طابت من جهة، قلبتها للجهة الاخرى. فهنا البنات من بعد ما شوات واحد شوية قطعوها قطع كما كنقولوا، وغادي نلفوها شوية في الشحمه ديال الغنمي. فخليكم معايا ان شاء الله لنهاية الفيديو، وكما كنقولوا وحنا صايمين وحنا كنتشهاو. فهنا البنات قلت علاش لا لي ما نلفش شوية هاد الكبده بشوية ديال الشحمه ديال الغنمي. قطعتهم قطع صغيرة ودرتهم في هاد القطبان يتشواو غير شوية، وغادا نطفي عليهم. كما قلت لكم هاد الشوايه الكهربائية ما كتخليش نهائيا الريحة ديال الدخان اولا كما كنعرفوا حتى حد ما غيشم هاد الريحة. هذا هو الشكل النهائي ديال القطبان اللي شاركت معكم اليوم. كنتمنى ان فيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، واللي عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا في like، في subscribe، وتعاليق يكونوا محفزه. ورمضان مبارك كريم وصحة فطوركم.